par la première question. La première question اللي هي عندها علاقة بالبروستات والإنجاب. البروستات هي واحد الغدة اللي كتكون عندنا في الجهاز ديال التبول ديال الرجل، اللي كتكون عندنا بمثابة حسارة، هي اللي كتحسر حاشاكم البول كيف ما كتحسر وتخلي الراجل على انه يستيمولي ويكونترولي الطريقة ديال التبول ديالو، ويكونترولي كذلك الطريقة ديال ليجاكولاسيون او القذف. بالنسبة لي كيكون عندي مشكل ديال لابروستات، في القديم كان عندنا المشكل ديال البروستات في واحد السن اللي هو متاخر، يعني تنوصلوا لديك 50 55 عام كيمكننا نهضروا المشكل ديال البروستات. اكطوالمون ولا عندنا ولينا كنلاحظوا المشكل ديال البروستات في واحد السن اللي هو مبكر، يعني حتى ل 32 او 33 عام خصني نعرف بان ممكن يكون عندي المشكل ديال البروستات. علاش نقول لكم العامل ديال السن؟ لحقاش هضرتوا لي على الانجاب، اي سا سي اون شوز امبورطونت، انا غنرجع لها. دونك ممكن يكون عندي ان ادينوم دو بروستات ولا اون هيبرتروفي دو بروستات ولا مشكل في البروستات، ونكون مازال في السن ديال الانجاب، يعني في السن لا البيولوجي ولا السن بسيكولوجي على انني ندير الانجاب. راجع لها. ما فيها باش نذكر بالعلامات ديال ليبرتروفي دو لا بروستات ولا البدايات ديال لو سيندروم او لادينوم دو بروستات. كيكون عندي اخوتي كثرة التبول خاصة بالليل، يعني كنوض بالليل بواحد الطريقة اللي هي هيستيريا، كنوض حاشا وجهكم كنمشي نتبول من 4 حتى ل 5 المرات في الليلة ديما. ممكن تكون عندي اون فيفر، ممكن يكون عندي ألم في البطن. كيف ما إلا درت باش كنتأكد من هادشي كامل، إلا درت لي زاناليز كيكون عندي واحد الهرمونة اللي كتكون طالعة. سميت هاد الهرمونة هادي PSA. إلا شفتوا بأن عند والديكم أو عند خوتكم عندهم هاد الهرمونة هادي تيقلبوا عليها، سي الهرمون دو لا بروستات أو الهرمون اللي كتكون البروستات هي اللي كتفرز. عرفوا بأن كنقلبوا على مشكل البروستات. ملي كتكون عندي هاد PSA طالعة بها سموم لا، ممكن نقول بأن ممكن عندي مشكل البروستات. ما كنبداوش اوتوماتيكمون بالعمليه، مي كنبداو اسونسيالمون بالدواء اللي كيهدن من لادينوم اولا من ليبرتروفي ديال هاد لابروستات هادي. في حاله لحقاش عندي اون كلاسيفيكاسيون كوم تو لي كونسير، سي سكون ابل لا كلاسيفيكاسيون TNM tumeur, mais également N c'est tout ce qui est en lien avec les ganglions يعني الاول 6، M c'est les métastases. يا تسمعوا T0N1 M1 ولا T1N2 M3 etc. عندنا 3 ديال العوامل اللي كنكلاسيو فيهم les tumeurs. Quand il s'agit d'une tumeur qui est déjà, ou ce qu'on appelle déjà confirmée, eh ben à ce moment-là كنقول مع راساتي بان يا ان ادينوم، وديك الساعه لا بريزون شارج اي لي كلير اي لي نيت. غير العلامه الاساسيه خوتي وديوها اجر، الله يرحم لكم الوالدين اللي كيسمعوا اللي حاضرين ويعلموا اللي غايبين. منين تلاحظوا بان واحد الانسان اللي هو كينوض حاشاكم يتبول بالليل بواحد الطريقه اللي هي هيستيريا او بواحد الطريقه اللي هي مهمه بزاف كثر من 4 5 المرات في النهار، فكروا في مشكل عندنا في لابروستات. منين كنحيد لابروستات ما كيبانكوش عندي مشكل ديال الانجاب. علاش؟ لحقاش الانجاب تيكون عن طريق الحيوانات المنويه. الحيوانات المنويه ما كدارش في البروستات، الحيوانات المنويه كدار او نيفو دي تيستيكول، يعني في الخصيتين، ماشي او نيفو دو لا بروستات. لذلك حيت البروستات ما عندي حتى شي علاقه بالانجاب، ممكن ننجب. انما اخي واختي لحقاش انت كتنجمي مع اخي، ملي كنوصل لواحد السن اللي هو فايت 60 عام اسونسيالمون، خصني نفكر في واحد التفكير اللي هو مهم، انني بيولوجيكمون جو سوي توجور بري على انني نكون ان بير، في استطاعتي على انني نكون اب. انما بسيكولوجيكمون كنكون تعديت واحد العقد اللي هو السادس من عمري، اللي كندخل في واحد الفتره اللي هي فتره نضوج عميق بالنسبه ليا. كتشوفوا عندهم 60 عام وعاد تينوضوا كيولدوا،
ماشي تنقول عيب او لا عار ولا شي حاجه، غير انما من غير المستحب على انك تكون اب في 60 سنه. علاش؟ لحقاش بسيكولوجيكمون سي ديفيسيل دو بروندر اون شارج على انني يكون اب اسيتاج. بيولوجيكمون ما كتبقاش عندي القوه ديال انني نقابل وليدي او نقابل بنتي دون سو كا دو فيغور. اي لا تروزيام دي شوز، الطفل محتاج الابوين ديالو في الحاله الطبيعيه، كنهضر في الحاله الطبيعيه، الا ما وقعش اكسيدون، الا ما وقعش موت، الا ما وقعش شي حاجه، من الفتره ديال الولاده حتى الفتره ديال سن الرشد. دوك الا ولدت في 60 ودرت سن الرشد في 20 او 21 عام، جو سوي 80 طون ولا 81 طون. هنايا في الطليان 80 طون بالنسبه لهم عاد بداو، لحقاش ما كيموتوا على 90 95، عندهم امد الحياه طويل. في المغرب عندنا امد الحياه قصير. علاش؟ لان عندنا ان مود دو في كي ديفيرون، عندنا واحد الحياه اللي هي اون في كي كومبليتمون ديفيرونت. بالتالي كنفضل على ان ما تكونش هذه الابوه هذه ان اج كي فريمون تري افونسي. اي سي بور سيت ريزون كو حبذا على ان ما نكونش فتره انجاب من مورا السن ديال 60 سنه. كنتهز الفرصه، واحد السيد سالني على ان اختو قالت لك كترضع حليب الغيال، يعني عاد ولدات عاوتاني من موراها، واش يمكن لها ترضع ولا ما يمكن لهاش ترضع؟ قلت لها الوالده ديالها ما خصكيش ترضعي لان غادي ترضعيهم الغيال. من قالت لها لا الوالده راه ما يمكنش الطب ما كيقولوش هكا، قالت لها ما هادشي شغل العيالات ما تيفهموش فيه الطب. سي درول سي سامبا. غير انما الشريفه الا كنتي كتسمعيني سي تري امبورطون على ان وليدي او بنتي يترضعوا حولين كاملين، يعني سنتين. ومنين كنقول لكم سنتين باش ياخد ويستفد من جميع المقومات. غير العلامه الاساسيه خوتي وديوها اجر، الله يرحم لكم الوالدين اللي كيسمعوا اللي حاضرين ويعلموا اللي غايبين. منين تلاحظوا بان واحد الانسان اللي هو كينوض حاشاكم يتبول بالليل بواحد الطريقه اللي هي هيستيريا او بواحد الطريقه اللي هي مهمه بزاف اكثر من 4 5 المرات في النهار، فكروا في مشكل عندنا في لابروستات. منين كنحيد لابروستات ما كيبانكوش عندي مشكل ديال الانجاب. علاش؟ لحقاش الانجاب تيكون عن طريق الحيوانات المنويه. الحيوانات المنويه ما كدارش في البروستات، الحيوانات المنويه كدار او نيفو دي تيستيكول، يعني في الخصيتين، ماشي او نيفو دو لا بروستات. لذلك حيت البروستات ما عندي حتى شي علاقه بالانجاب، ممكن ننجب. انما اخي واختي لحقاش انت كتنجمي مع اخي، ملي كنوصل لواحد السن اللي هو فايت 60 عام اسونسيالمون، خصني نفكر في واحد التفكير اللي هو مهم، انني بيولوجيكمون جو سوي توجور بري على انني نكون ان بير، في استطاعتي على انني نكون اب. انما بسيكولوجيكمون كنكون تعديت واحد العقد اللي هو السادس من عمري، اللي كندخل في واحد الفتره اللي هي فتره نضوج عميق بالنسبه ليا. كتشوفوا عندهم 60 عام وعاد تينوضوا كيولدوا، ماشي تنقول عيب او لا عار ولا شي حاجه، غير انما من غير المستحب على انك تكون اب في 60 سنه. علاش؟ لحقاش بسيكولوجيكمون سي ديفيسيل دو بروندر اون شارج على انني يكون اب اسيتاج. بيولوجيكمون ما كتبقاش عندي القوه ديال انني نقابل وليدي او نقابل بنتي دون سو كا دو فيغور. اي لا تروزيام دي شوز، الطفل محتاج الابوين ديالو في الحاله الطبيعيه، كنهضر في الحاله الطبيعيه، الا ما وقعش اكسيدون، الا ما وقعش موت، الا ما وقعش شي حاجه، من الفتره ديال الولاده حتى الفتره ديال سن الرشد. دوك الا ولدت في 60 ودرت سن الرشد في 20 او 21 عام، جو سوي 80 طون ولا 81 طون. هنايا في الطليان 80 طون بالنسبه لهم عاد بداو، لحقاش ما كيموتوا على 90 95، عندهم امد الحياه طويل. في المغرب عندنا امد الحياه قصير. علاش؟ لان عندنا ان مود دو في كي ديفيرون، عندنا واحد الحياه اللي هي اون في كي كومبليتمون ديفيرونت. بالتالي كنفضل على ان ما تكونش هذه الابوه هذه ان اج كي فريمون تري افونسي. اي سي بور سيت ريزون كو حبذا على ان ما نكونش فتره انجاب من مورا السن ديال 60 سنه. كنتهز الفرصه، واحد السيد سالني على ان اختو
قالت لك كترضع حليب الغيال، يعني عاد ولدات وعاد ولدات عاوتاني من موراها، واش يمكن لها ترضع ولا ما يمكن لهاش ترضع؟ قالت لها الوالده ديالها ما خصكيش ترضعي لان غادي ترضعيهم الغيال. من قالت لها لا الوالده راه ما يمكنش الطب ما كيقولوش هكا، قالت لها ما هادشي شغل العيالات ما تيفهموش فيه الطب. سي درول سي سامبا. غير انما الشريفه اللي كنتي كتسمعيني سي تري امبورطون على ان وليدي اولا بنتي يترضعوا حولين كاملين، يعني سنتين. ومنين كنقول لكم سنتين باش ياخد ويستفد من جميع المقومات ديال الحليب ديال الام في هذه المرحله هذه، اللي هو حليب فيه جميع المقومات وفيه جميع الفيتامينات والبروتينات والليبيد كي سون ناتوريل وطبيعيين اللي محتاجهم الطفل ديالك في هذه الفتره هذه. J'ai répondu à la première question et en même temps on a parlé de Rada al-Ghiyal. Deuxième question, c'était à propos de, je pense, l'hypersensibilité. Oui, je pense l'hypersensibilité. L'hypersensibilité qui arrive l'allergie. عاد شنو هي الهيبرسنسيبيليتي؟ هي ملي كيكون عندي واحد الحساسيه مفرطه، واحد العامل اللي هو عامل خارجي او داخلي اللي كيعطيني الحساسيه. هذه هي الهيبرسنسيبيليتي. داكشي علاش تنمشيو تنديروا لو تيست ديال لي سنسيبيليزاسيون وكنديروا لو فاكسان دو ديسنسيبيليزاسيون، يعني ما كنبقاش سنسيبل للعوامل اللي كيكونوا السبب في هاد النوبات الارجيه او لي زاليرجي. هنا عندنا ليبرسنسيبيليتي. في الشخصيه اون بارلو با ديبرسنسيبيليتي، عفاكم، لان كنعرف ما شاء الله عليكم خير القوم اللي كيتابعني، وهذا دليل على انني لست من قنوات المليونيه ولست من المشاهدات الالفيه، وهذا يزيد تقديري لكم لحقاش ما شاء الله خير القوم هو اللي كيتابعني، وانا جد فرح بذلك. بما انكم خير القوم ما شاء الله عليكم، اليوم جو فو دي ne parlez plus d'hypersensibilité. عمركم ما تهضروا على لو فات على انني انا حساس جدا او حساسه جدا. علاش؟ لان كلنا عندنا احاسيس. ليبرسنسيبيليتي كتكون عندنا غير كيف ما قلت لكم في النوبات الارجيه او في لي زاليرجي. ليبرسنسيبيليتي ما كتكونش عندي في لو تري دو كاركتير. اللي كتبغيو تقولوا بليبرسنسيبيليتي هي ما نسمي بلا فولنيرابيليتي. شنو هي لا فولنيرابيليتي؟ هي واحد القدره اللي كتكون فائقه عندي باش كان نتعامل مع مشكل او مع حاله او مع انسان اللي كيكون داير معايا بطريقه اللي هي اكزاجيري سواء في البكاء، سواء في الرجوع للور، سواء في الاعصاب، سواء انني غنبدا نهرس بوحدي ولا ندير بوكو شوز. وهنا كيجي الدور ديال لو رول كاركتيريال، لحقاش عندنا واحد تكوين ديال الشخصيه اللي هما الصفات سكون ابل لي كاركتير والسلوكيات. هاد السلوكيات هادي والصفات هي اللي كنخدموا عليها باش كنكملوا واحد الشخصيه اللي كتكون شخصيه اللي هي متوازنه. كيف ما كلكم كتعرفوا ما كايناش شخصيه قويه وكاينه شخصيه ضعيفه، كاينه الشخصيه المتوازنه والشخصيه الغير متوازنه. والشخصيه المتوازنه كنخدموا عليها في لي كاركتير والصفات. ممكن تكون عندي ان كاركتير دو جونتييس ولا ان كاركتير دو فولنيرابيليتي اللي كيخلي على ان شخصيتي بعض المرات تكون متوازنه، لحقاش عندي توازن. ماشي بالضروره دغيا كنبكي او دغيا كنتقلق او دغيا كتوقع لي شي حاجه يعني على انني واحد الانسان كيف ما كتسميوه انت شخصيته ضعيفه. لا، المهم هو ان تكون عندي شخصيه متوازنه، كنعرف نتادابط مع لي سيتوياسيون كاملين اللي كيكونوا دايرين بيا. بحال اللي كيكون عندي نضادر كنستعملهم اون فونكسيون ديال لو فاكتور اكسترن اللي قدامي والمشكل ديالي النظر. ما يمكنليش ندير نضادر ديال قيعان الكاس ونقول راني داير نضادر، واخا انا خصني ندير نضادر، هادوك نضادر وهادو نضادر، غير انما قيعان الكاس عندهم ان دوغري وهادو عندهم ان دوغري، مي جمعهم نضادر، غير كل واحد وعلى حسب لو دوغري ديالو ديال النظر. ما يمكنش انا غادي تجيب لي نظر ديال قيعان الكاس وتقول لي غادي نشوف بهم مزيان، كيف ما يمكنش انا عندي ان استيغماتيزم ميوبيك نعطيه لشي واحد ونقول له لا خصك تشوف بيه راه نضادر، ما كتمكنش. سي بور سيت ريزون كو جو فو دي كو كلكم عندكم شخصيه. الاساسي هي انني نعرف
كيفية التوازن ديال الشخصية ديالي، وكيفاش نعمل على أن الصفات والسلوكيات اللي كتكون عندي داخل هاد الشخصية نخدم بها باش تعطيني في الأخير الشيء الأساسي والمؤكد، نضادر كي سون أدابتي أ ما فيزيون بارابور أو موند إكستيريور. La peur. J'ai 23 ans, je souffre au top. C'est passé. Bonsoir, pour avoir une consultation privée, c'est sur quel numéro? Toute consultation privée à FX, c'est sur le numéro d'Yel WhatsApp, l'Indi, ou le même numéro aussi pour commander tous vos produits, les Kansa ou un. Il y a une chose super importante. شكرا اللي درتي لي هاد النقطة هادي. ملي كنهضر لكم على البرودوي ديال لو رونفورسمون ديال لو بينيس اولا ديال تقوية القضيب، غنكون كذاب وغادي يكون واحد اخر اكذب مني الا قال لكم غادي تستعملوا ان برودوي وتزيد 6 سنتيمتر وتزيد 7 سنتيمتر اللي كتشوفوا في الاشارات. شرحت لكم بارفيتمون شنو هو لي في ديال ان برودوي ديال لو بينيس. سي جو كونسيدير كو هذا هو ان بينيس، الله يجازيكم بخير، حتى بالنسبه لي كليون اللي خداو لو برودوي، سي سولوي لا هو لو بينيس، لا كريم جو لابليك ايسي، ما كنابليكيهاش في الحشفه، لحقاش كذا من واحد شرا لا كريم وتنقول له ديرها غير هنا، هو تيطلع زعما فاهم تيطلع يديرها هنا. نو طونك قلت لك ديرها غير هنا، سيتادير كو انا عارف علاش قلت لك ديرها غير هنا. كنت غادي نقول لك ديرها هنا وديرها هنا، غادي نقول لك بانهم بجوج، باش تنقول لكم ما كنطولوش بلي سنتيمتر. منين كندير لا كريم افيك لو مساج سبيسيال اللي كنقول لكم عليه، شنو كيوقع؟ كنقوي العضله ديال لو بينيس اللي هو هادي اولا اللي هي هادي. من كتقوى هاد العضله كتكبر في الحجم اوتوماتيكمون شويه في الطول. يعني ما يمكنش غادي نقول لك هادي عضله ديال لو بينيس وكندير لها لا كريم وغادي نطولها غنطلعها حتى للفوق، سي با بوسيبل physiologiquement c'est pas possible. خديتو مني لو برودوي ولا ما خديتوش مني لو برودوي جو m'en fous dans un sens, mais l'important تكونوا دايرين على بال، لحقاش جو نو سوي با لو سول في لو مارشي. منين كنقول لكم بان كنقويو العضله ديال القضيب، سيتادير كو لو ميم برينسيپ ملي كتمشي لون سال دو سبور وكدير دو لا musculation et tu prends les protéines ou tu fais des piqûres ou tu fais je ne sais pas quoi. هنا كدير la musculation à travers le massage اللي كنهضر لكم عليه et puis tu appliques la crème qui est à base naturelle et à base de produits qui sont super efficaces اللي ما فيهم حتى شي ذره ديال المواد الكيميائيه uniquement في لو كور دو بينيس ولا في لو muscle caverneux، ما كنطلعش للحشفه، كيتقوى لو فوليوم او سكون ابل الكتله الحجميه ديال القضيب ديالي. اي جيسبر كو سي كلير كو بيرسون مي يجي عندكم يقول لكم غنبيع لكم ان برودوي باسكو كنطول لكم في السنتيمترات. سي فو سي فو اي سي فو. ما كاينش ان برودوي ولا اون اوبيراسيون اللي كتزيد لك في لي سنتيمتر. كنهضر معكم بان برينسيپ ميديكال فيزيولوجيك اللي هو عضله كنخدمها وكنقويها وكنغديها كتطور. بوين بار على لين. دكتور واش الكولون العصبي مرض نفسي؟ وي. علاش مرض نفسي؟ من كيكون عندي ان كولون اولا المعي الغليظ عكزان وما كيتحركش بطريقه اللي هي مهمه بزاف، كيعني على ان الاعصاب ديالو اولا لي نير اللي كتوصل له هي واحد لي نير اللي ما عندهاش واحد القابليه وواحد الهيجان طبيعي باش كيوصل لها السياله العصبيه والمعلومه العصبيه اللي كتوصل. وعلاش ما كيوصل لهاش هادشي؟ اما لحقاش عندي نقص في سكون ابل لي نيورو ترانسميتور اولا السواعي البريد ديال هاد لي نيرون، باسكو كل عصب عنده ساعي بريد تيجيب له برا باش يمكن له يقراها باش يخدمها ويزيد القدام، واللي كيكون السبب ديالها هي بعض المرات نقص في السيروتونين،
نقص في الادرينالين، نقص في الدوبامين الى ما غير ذلك. النقص في هذه الهرمونات هذه يكون السبب ديالو اما ديبرسيون اما اون انغواس اللي كتخلي على ان الكولون كيولي عصبي. فبالتالي فكروا قبل ما تقولوا غادي نقص الخبز وغادي نقص القطنيه وغادي نقص، راني كنت هضرت لكم على لي ديفيرون بوازون اللي هما الملحه، السكر، سنيده فارينه و تو سكي حليب. هادو هما لي 4 بوازون كيفو كو جيفيت شي موا الا بغيتي تكون عندك صحه اللي هي صحه جيده. اي سا سي اون شوز كي سوبر امبورطونت. قبل ما نفكر نحيد هادشي وهادشي اللي خصو يتحيد، نفكر اوسي واش عندي شي مشكل اللي هو مشكل بعلاقه مع دماغي ومع الاعصاب. Docteur, est-ce que vous pouvez nous expliquer le mécanisme de votre produit éjaculation précoce? Bien évidemment, avec plaisir. غادي نرجع ملي كتمشيو عند شي وحدين pour l'éjaculation précoce كيعطيوكم واحد الكريم تيسميوها الكريم انستيزيونت. Je sais que c'est une question piège et je sais que c'est quelqu'un qui t'a envoyé pour poser ta question, mais alhamdoulilah ما عنديش شي حاجه اللي كتخبع donc je réponds. علمك شوف. Très bien que tu as posé cette question, c'est intelligent. منين كندير لا كريم اللي كيعطيوني سيغتان اللي هي دواء، et encore une fois انا ما كنبيعش الدواء jamais de chez jamais. ملي كندير هاد لا كريم انستيزيونت شنو كيوقع؟ ملي كنحطها على الحشافه شنو كيوقع لهاد البلاصه هادي؟ كتولي واحد الجهاز التناسلي ديالي مخضر، البنج. ملي كيكون عندي البنج هنا يعني كنبقى شحال ما وانا مع الزوجه ديالي اولا مع الرفيقه ديالي اولا مع الرفيق ديالي ما كنجيبوش دغيا. علاش؟ بوغ اون سامبل غيزون، لحقاش طونكو عندي مخدر هنا يعني الخلايا اللي هنايا ما كتستيمولياش اوتوماتيكمون الخلايا ديال الدماغ اللي هي الخلايا ديال لو بليزير باش تعطيني سينيال دالارم ويهبط عاوتاني لتحت باش لي تيستيكول يفرغوا سكون ابل لي سبرماتوزويد. دونك كنعالج المشكل وي، ولكن كنولي بواحد الطريقه اللي هي طريقه ميكانيك، طريقه اللي انني كندير علاقه جنسيه باش ندير علاقه جنسيه، كنولي كنمارس الجنس وانا مخدر. تصور راسك داير البنج للجهاز التناسلي ديالك، فين هو لو بليزير؟ سا سيغ كوا لو بليزير؟ هي انني نستمتع بعلاقتي الجنسيه مع السيده ديالي اللي انا معها، ولكن الجهاز التناسلي ديالي مبنج. il est où ce plaisir? C'est pour cette raison que j'ai pensé ولهذا الغرض فكرت لا كونستيتيوسيون ديال المنتوج ديالي اللي كيخليني على ان هذا القضيب هذا اثناء العلاقه الجنسيه كنستعمل واحد السيروم. هذا السيروم هذا بيان سور ما كيتشربش، حقاش كاين اللي سولني قال لي واش السيروم كيتشرب. هذا السيروم هذا كنستعملو على الجهاز التناسلي، ما كيبنجوش انما كيخدم على الخلايا العصبيه اللي عندي الحشافه باش كيروتاردي اولا كيخلي يعطل لو ميساج ما بين الحشافه والدماغ دو تيل سورت على ان ليجاكولاسيون ما دارش دغيا، ما كيبنجهاش مي كيعطل لو ميساج، لحقاش كيبقى القضيب كومبليتمون كونسيون واعي. Et voilà la différence entre les deux et le mécanisme physiologique de fonctionnement de mon produit qui n'est pas un médicament. هضر لينا على التشنج المهبلي كيفاش نعالجوه بالموسعات. عمر التشنج المهبلي ما كتعالج بالموسعات فاتي شي حاجه. شكون شكسبير اللي قال لك بان التشنج المهبلي كيتداوى بالموسعات؟ نيكزيست با. المهبل il est comme ça.
ديال التقبه ديال المهبل، كدير كتشوف اون فاس وحال لي ليفر اللي هما هادو لي غروس ليفر. التشنج ممكن يكون السبب ديالو اما شوارب ديال الجهاز التناسلي او سكون ابل لي غروس ليفر، اما لو موسكل كي على الانتيريور. الا كان اختي عندي مشكل في الشوارب ديال الجهاز التناسلي، غادي ديري الموسعات اللي وصى عليك بهم ولا وصاتك عليهم الدكتور شكسبير بن نهيان، ما دريتي والو، لحقاش المشكل ما عنديش هنا، المشكل عندي هنا. كان عندي المشكل ديال العضله اللي هي لداخل، وفلانه بنت المقطم المطحن بن الأليم وقالت لك ديري الموسعات اللي هما لداخل، ما غاديش تداوي التشنج المهبل، بيان او كونترير كتعطي ان كور ايترونجي لانه جسم غريب، واي جسم غريب يمكن ندخلو للجسم ديالي كيف ما بغى يكون، كان الجهاز التناسلي ديالي اولا الجهاز الذكري ديال الفوق اولا الجهاز المحوري ديال الدماغ ديالي اولا الجهاز الشرجي اللي عند في الدماغ عند شي وحدين، غادي يروجوتيه. بحال كنجيو نديرو الدم اللي هو ماشي من الفصيله ديالي، بعض المرات كيجيني لو روجي، وبعض المرات حتى من كيكون الدم من نفس الفصيله ديالي جو بو افوار ان روجي. نو جامي بونسي، عمركم ما تفكروا، الله يجازيكم بخير، على انكم تدخلوا جسم غريب داخل الجهاز التناسلي ديالكم اولا خارجه. حقاش لا بلوبار تقول لك وي جي مون بليزير افيك مون غود، سي طون شوا، je peux pas te dire le contraire. غير كيبقى un corps étranger. Et parfois je peux avoir un rejet ديال le corps étranger. C'est une chose super importante. الموسعات اللي كيبداو يعطوكم دوك الكرات تبداو تدخلوا بالكره، هذيك الموسعات ديال الكرات تيديروهم باش كيوسعوا لهم اللور، ماشي باش يوسعوا لهم قدام. واصلا حنا قلنا بان اللور ماشي بلاصه ديال العلاقه الجنسيه. دونك استاذه فاتي اللي قلتي بان كيفاش نعالج التشنج المهبلي عن طريق الموسعات، غلط ثم 100 مليون غلط. التشنج المهبلي خصني نعرف اولا واش السبب ديالو اللي هو داخلي او لا خارجي، حقاش العلاج يختلف. خصني نعرف السبب ديالو هل هو سبب بسيكولوجي او لا سبب عضوي داخلي او خارجي، وبعد ذلك كنعطي العلاج ان فونكسيون دو سا، مي ماشي بالموسعات.